السلام عليكم. غادي نكمل لكم لا فيديو اللي كنت درت لكم ديال لا لوسيمي ايغو. وصلت معكم في ليدونتيفيكاسيون ديال اشنو نوع ديال لا سيلول. اون يوتيليز بيان سور دي تيست ديال لابوغاتوار. شنو هما لي تيست اللي كنستعملو؟ كاين لو بروميير تيست اللي غنهضر عليه هو لا مورفولوجي، يعني ان تيست فيزويل جوست كنشوفو لا مورفولوجي ديال لي سيلول اي اون بو ديستانغي ونقولوا اشنو تيب ديال لا سيلول هادي. باغ اكزومبل كما كنشوفوا هنا هادو ديال لوسيمي لانفويد ايغو. كنقدروا نقولوا بان يساجي دو لوسيمي لانفويد جوست ملي كنشوفوا السيتوبلازم اي النواه. هنا ملي كاين دي فاكول كنهضروا على ال 3. هادو لي كلاسيفيكاسيون غنهضر عليهم ابخي ديال فاب. هنا كتشوف السيتوبلازم اي لو نوايو ان بو دارك، مي توجور كنقدروا لي بلاص صعيب باش دير لا ديفيرونسياسيون ديالهم جوست باغ لي زيو ميكروسكوب. ماشي بحال لي سيلول ماتور. لي سيلول ماتور كيكونوا تري ديفيرون لان لوطخ، الوغ كو لي بلاص كيكونوا قراب بيناتهم. مثلا هنا لانفويد وملي كنمشيو للميلويد كيكونوا بحال كما كتشوفوا هنا، بحال تقريبا نفس الشيء. بحال هادو مثلا هاد ال2 وهادو مونوبلاستني كيكونوا قراب بحال هادو. مثلا عندهم جوست لو نوايو مختلف، مي بارفوا كيكون عندهم مقاد، الوغ ما كنقدروش نعطيو واحد لو ديرنيير دياغنوز ديال هادو بان يساجي مثلا دو كال لوسيمي. داكشي علاش خصنا نديرو دوطخ تيست، كنزيدو دوطخ كومبوزون ولا دي رياكسيون اللي يقدروا يقول لنا دو كوا يساجي. الوغ لو دوزيام تيست اللي غادي نهضر عليه هو لا سيتوشيمي. اللي شنو هي لا سيتوشيمي؟ كونسيست باش نديرو واحد لا كولوراسيون ديال لي سيلول بدي سوليوشن. كنزيدوهم في الفروتي سيرتو ميدولير. ملي كنزيدو هاد الكولوراسيون شنو كيديروا؟ كيلونوا دي ميكرو اورغانيزم اللي كاينين في لي سيلول حنا اللي كنقلبوا عليهم. شاك سيلول كيكون عندها دي ميكرو اورغانيزم ولا بحال دي زونزيم دي بيبتيد سبيسيفيك كيكونوا في واحد تيب ديال لا سيلول. وهاد لي كولورون il attaque directement هاد لي ميكرو اورغانيزم. وملي كنتلونوا هادوك لي زونزيم ولا لي بيبتيد ولا اي حاجه كنعرفوا بان il s'agit بهاد لا سيلول هادي كنقلبوا عليها. مي بارفوا هاد الكولوراسيون ني با افيكاس لان هاد لي ميكرو اورغانيزم ولا هاد لي زونزيم ما كيكونوش تري بريزون ولا تري اكتيف في ديك لا سيلول اللي كنقلبوا عليها. الوغ كيقدروا يكونوا يعطونا دي فوت في الريزولتا في الاخر. مي كيكون واحد لو بورسونتاج كبير بارابور لا مورفولوجي اللي كيعاوننا. وهاد لا ميثود هي اللي كانت كتستعمل بزاف قبل. الوغ في لا سيتوشيمي عندنا لي كولورون اللي قلت لكم. كاين بيروكسيداز هو لو بلو كومون، وهو اللي عنده علاقه ب لي سيلول ميلويد. الوغ الا كان عندنا بوزيتيف كنعرفوا كنقولوا بان سي اون لوسيمي ايغو ميلويد، ولا كان نيجاتيف كنقولوا بان لانفويد، لان هو جوست بور ميلويد. زعما استيغاز هو خاص بمونوسيت اللي توا داخل الميلويد، مي سبيسيفيكمون مونوسيت باش نعرفوا واش يساجي دي مونوسيت هما اللي عندهم هاد لا لوسيمي هادي. عندنا اوسي اوتر رياكسيون اللي مابقاش كنستعمل بزاف مي مازال كاينين في دي لابوغاتوار. انا ديجا شفتها، هي باس ولا هي بريوديك اسيد شيفت. هذه خاصه بلينيي لانفويد، مي دائما بارفوا ما كتعطيش لو ريزولتا اللي كنبغيو. فوالا كما كتشوفوا لا كولوراسيون ديال البيروكسيداز في ان فروتي اللي عنده اون لوسيمي ميلويد ايغو. كما كتشوفوا فوالا كيفاش لي بلاصي سون كولوري هنا. اي اوسي لي سيلول ماتور كما تشوفوا اللي كاينين في اللينيا ميلويد بحال هنا دي سيغمون. كندير اوسي ميلوسيت هنا ولا دي ميتاميلوسيت سيغمون بس صعيب باش تشوف هاد التصويره هنا. وهذوك اللي كيبقاو يقدروا يكونوا داخلين في ميلويد، يقدروا يكونوا في اللينيا سوا ايسي جو بونس دي هذا اللينيا ايريتروسيتير ولا الليمفوسيتير. ممكن هاد البلاصه اوسي في الليمفو بلاص، مي ما نقدرش نقولوا كون سيغ بان يساجي دو هاد النوع ديال البلاست. الوغ ملي كندوزو هاد لو تيست هذا ديال لا سيتوشيمي كولوراسيون، الا كنا سيغ راه صافي اون بو دوني. مي غارمون فاش كنساليو نحبسو عليه وكندوزو لدوطخ تيست. شنو هو لو دوزيام تيست اللي غادي نهضر عليه؟ هو كاين ايمونوفينوتيباج اللي كنستعملو فيه سوا لا سيتوميتري اون فلو. و لوطخ تيست لو ديرني تيست اللي غنهضر عليه هو لا سيتوجينيتيك. غادي ندير عليهم واحد النظره خفيفه ظريفه باش ما نطولش لان هو هاد السوجي ديالهم شويه طويل وفيه بزاف ديال لي
في بزاف ديال مثلا هاد لي كومبوزون اللي كنزيدو. غادي نهضر جوست على اون جينيرال. غادي نبدا بإيمونوفينوتيباج، ابخي غادي نمشي لكم الكلاسيفيكاسيون ديال فاب. الوغ بوغ ليمونوفينوتيباج شنو كنزيدو؟ كنستعملو دي سي دي ماركور. كما كتشوفوا هنا سي دي ماركور. سي دي ماركور سي سون دي بروتيين اللي كيقدروا يعطونا بان كي سون سبيسيفيك جوست بوغ دي سيلول بارتيكوليير هنا كي سون ليي ا دي سيلول بارتيكوليير، بحال كما كتشوفوا هنا سي دي 45 ولا 11 بي ولا 15 بلس 24 ولا 114 كيكون ديال غرانولوتسيت ولا مونوسيت سي دي 4 45 ولا 14 ولا 114. هاد التيلينفوسيت كيكون داخلهم اوسي 45 هي كتكون ديال كاع لي ليكوسيت اون جينيرال كما كتشوفوا هنا كتعاود. هنا ديال السيتوتوكسيك تي سيلز 45 هنا 3 8 بي لينفوسيت 45 aussi 19. الوغ باش في الاخر باش كنعطيو مثلا دو كيل سيلول il s'agit كندير بحال ان طابلو وكنشوفوا مثلا كنحطوا دي ماركور بزاف تاع لي ماركور اللي كي سون كومون ولا لي جينيرال كنستعملوا بزاف. سورتو ابخي ديك لا سيتوشيمي و لا مورفولوجي كتعاوننا باش نختاروا سي دي ماركور اللي غادي نستعملوا. ابخي كنقولوا بان مثلا كنشوفوا كنديروا واحد لا كومبينيزون ديال لي ماركور وكنشوفوا اللي كيتلاقاو في داك لو طابلو، يعني بوزيتيف نيجاتيف، وكنعطيو واحد الكونكلوزيون في الاخر. بارفوا ما كنكونوش سيغ وكنستعملوا لوطخ اللي قلت لكم لا سيتوجينيك. جيسبيغ هاد سي دي ماركور بانت لكم شي شويه. الو لا سيتوجينيتيك فوالا عندي هنا واحد الكتاب اون روس aussi كيهضر على سي دي ماركور. فوالا هنا الوغ لينيا ديال بي لينفوسيت سي دي 19 هادوما لي مارك فوالا لي ماركور دي اونتيتيل كلاسيفيكاسيون اوستريليكوز ديال لا لوسيمي ايغو. الوغ سي 19 20 22 et 79. عندك هنا لو تي ليني سي 2 3 5 7 مي de la lignée myloïde 13 33 و 33 دي ميلويد 15 وعاد ميلوبيروكسيداز توا حاطينه في لو طابلو كوم ماركور. اي 117 ميغا كاريوبلاسني ديال لي بلاكيت لي بلاتليتس كيكون هما سي دي 41 و 61 اللي عندنا في الطمي. كاينين بيان سور اوتر ماركور بزاف مي هادو اللي تستعملوا اون جينيرال يعني حسب اللابوراتوار حسب لاناليز. ابخي كما قلت لكم ابخي الا ما كناش سيغ كندوزو لي ترانسلوكاسيون هما شنو هما؟ هي كنستعملوا لا جينيتيك يعني كنستعملوا لي كاريوتيب. كنشوفوا لي كروموزوم ديال اللي كاينين في لو نوايو ديال لي سيلز و سيلون هاد ملي كنعرفوا بان يساجي دون لوسيمي كتكون دي انومالي. ملي كنشوفوا هاد لي كروموزوم chaque cellule كتكون عندها اون انومالي سبيسيفيك، كتكون يعني واحد المشكل في الكروموزوم سبيسيفيك، وسيلون هاد الانومالي هادي كنقدروا نعرفوا اشنو دو كوا il s'agit زعما اسم سيلول اسم لينيي باش pour identifier اسم مشكل اسم لوسيمي يعني اسم كونسير اللي كنهضروا عليه. فوالا هنا كنت وريتكم هنا ان طابلو ديال لي ترانسلوكاسيون. هنا يعني هذاك لو كاريوتيب اللي فيه هاد لو ترانسلوكاسيون في الكروموزوم 821 في هاد لا زون كا 22 كا 22 اللي هادي اللي ليي لهاد لا كلاسيفيكاسيون ام 2. هاد لي كلاسيفيكاسيون ديال لي لوسيمي غادي نهضر لكم عليهم دابا ابخي جوست هاد الشرح اللي درت لكم قصير على لي تيست. الوغ كما قلت لكم الترانسلوكاسيون 8 21 11 23 تي 9 11. الوغ هاد لي نيميرو هاد النومونكلاتور ولا هاد لي نيميروطاسيون كيفاش كنهضروا على لي زانومالي كاين في الكروموزوم. مثلا هذا ان كروموزوم ملي كنهضروا مثلا في كروموزوم مثلا نقولوا هذا سي ان كروموزوم مثلا سي ان كروموزوم نقولوا 20 كروموزوم يعني تي 20 ولا تي كنهضروا على كروموزوم مثلا 20 و ابخي كنمشيو كنهضروا على هاد لا زون هادي كا 27 يعني 2 7 ما كنقولوش 27 نورمالمون كنقولوا 2 7 ولا 2 4. هاد لا زون هادي كتكون فيها اون انومالي اي
chaque anomalie كتكون liée لواحد واحد لو تيب ديال لا لوسيمي. ما ندخلوش في هادشي بزاف باش ما نطولوش. الوغ غادي نمشيو دابا للكلاسيفيكاسيون. باش نديرو عندك واحد النظره دغيا. هنا عندك تريسومي 21 تريسومي 8 تريسومي 21 كتهضر على ام 7 مونوسوم. هنا مونوسومي 7 ديليسيون يعني كتمسح واحد لابارتي في ديال لا زون في كروموزوم. فوالا وهذه تشاستاتا يعني لا فريكونس ديال هاد لي ترانسلوكاسيون. غادي نرجع لهم دابا دغيا. غادي نهضر لكم دابا على لي كلاسيفيكاسيون. الوغ لا كلاسيفيكاسيون فاب كما قلنا قبيله. فاب هو اللي هي اللي كانت عطاتنا كنا قلنا في الدرس اللي فات عطاتنا بورسونتاج ديال لي بلاص باش كنقولوا اون لوسيمي هي عطاتنا 20%. Non, il y a je veux dire 30%. Après OMS عطاتنا 20%. Alors فاب مازال كنستعملوا لا كلاسيفيكاسيون ديالها في سورتو في ميلويد. الوغ في لانفويد كاين عطات ثلاثه ديال التقسيمات: واحد جوج اي ثلاثه. الوغ ملي اون جينيرال قالت لا يعني الليمفوبلاستي يعني لوسيمي ايغو لانفويد بيروكسيداز كيكون نيجاتيف كما قلنا في لا سيتوشيمي قبيله. بيروكسيداز كيكون بوزيتيف يعني كيدير لا كولوراسيون جوست في لي سيلول ديال ميلويد. هنا في ال ال كيكون نيجاتيف. ثلاثه ديال لي كلاسيفيكاسيون. كاين ال ا واحد كتكون بيتيت بلاص مونومورف كما كتشوفوا هنا. دي بلاص كنقارنوهم نحاول ديما نقارنوهم افيك لي ايريثروسيت باش نشوفوا لو ديامتر ديالهم. هنا كيكونوا ما كبارش يعني من بين عاديين وما كبارش ولا صغار. وهنا النوايو ريغوليي كيكون شويه مغموق. et هاد لو كا دا il est 85% des cas. عندك هاد le LAL2 blast hétérogène en forme et taille. noyau nucléolé parfois irrégulier. cytoplasme plus étendu. كتشوفوا le noyau la cellule هنا عندنا كتكون كبيره que la forme اللي كانت عندنا قبل. et les nucléoles كنشوفوهم سواء كاينين سواء ما كاينينش. هنا cellule de Burkitt rare 3% ديال لي لال. cellule régulière de taille moyenne. cytoplasme très basophile souvent ciblé de vacuole كما كتشوفوا هنا لي vacuole. فوالا عندنا des images qui sont plus claires. هنا LA3 كما قلنا vacuole Burkitt اللي كيكون هو spécifique pour la lymphome non hodgkinien اللي كنشوفوه. هنا ال واحد كيكون مغموقين وكيكونوا صغار على ال 2 كيكونوا بلو اتروندو. مي باش كنعرفوهم عاوتاني كنزيدو ليمونوفينوتيباج اللي هضرنا عليه قبيله لي ماركور اي سوا لي سيتوجينيتيك كتعاوننا اوسي بو ايدونتيفيا. مي نقدروا باغ اكزومبل نشوفوا جوست بعينينا دابا هنا ونقولوا ما نقدرش اون بي با دير واش il s'agit دو لانفويد. الا مثلا ما كناش كاع ما هضرناش عليها دابا وغادي نشوفوها ما نقدرش نقولوا جوست غتجينا واحد لو دوت. يقدر يكون لانفويد مي ماشي سيغ لان يقدر يكون تا ميلويد لان لي بلاص كيتشابهوا بيناتهم. الوغ دابا غادي ندوزو كلاسيفيكاسيون ديال ميلويد عندنا 8 ديال لي جروب. لو بروميير هو 0 لي هذا كيكون فيه دي بلاص انديفيرونسيي اون ابسونس دو ميلوبيروكسيداز. ما كيعطيناش ني رياكسيون ديال ميلوبيروكسيداز ou ni morphologie. ما كنعرفوش لا مورفولوجي ديالها ما كنعرفوش دو كوا il s'agit. مي كيعاوننا المينوفينوتيباج و السيتوجينيتيك غادي يعاونونا باش نعرفوا avec les marqueurs ou avec les translocations نقدروا نعرفوا دو كوا il s'agit. لام واحد كنهضروا على سيلول بو ديفيرونسيي بلاص بروش دو ميلوبلاست نورمال غرانيولاسيون كتكون زايده فيه شويه يعني نص avec la présence ديال لي كور دوير. et aussi l'immunophénotypage غادي يعاوننا باش نعرفوا دو كوا il s'agit. الوغ دابا هاد لي كلاسيفيكاسيون حاولوا تعقلوا عليهم دابا فاش كنهضر باش ابخي ندوز لداك لو طابلو تشوفوا l'immunophénotypage و السيتوجينيتيك كيفاش كيعاونوا باش نعرفوهم. ميلوبلاست الوغ لام دو هي فاش كيولي يلا كتولي ديك لا ديفيرونسياسيون كوم اللي كنعرفوا دو كوا il s'agit. هنا بدات كتعرفوا il s'agit de ميلوبلاست quelquefois très granuleux corps d'OR fréquent maturation granuleuse coexiste polyneutrophile mature avec souvent anomalie morphologique.
اما كما كتشوفوا هنا لام واحد، لا مورفولوجي ديالهم لام دو. نقدروا حنا نشوفوا هذه نقولوا بان في الاول كتكون عندنا ديجا واحد بادازرينيه ولا واحد ليبوتيز بان نقدروا نقولوا il s'agit de ليني ميلويد، مي ماشي سيغ لان ديما كيكون واحد التشابه بيناتهم. لام دو اوسي هنا افيك بيروكسيداز كيفاش لا رياكسيون، كيفاش لا كولوراسيون تاع لي بلاست. كما كتشوفوا هنا لا كولوراسيون كتضرب لي سيتوبلازم، ما كتضربش لو نوايو، البلاصه جيت لو سيتوبلازم كيكون ديما اوتور ديال لا سيلول، كنشوفوا دوك لي غرانولي. لام 3 بروميلوتسيت، سي ان جروب ديال لي بروميلوتسيت. كاين البروميلوتسيت كنشوف كتكون فيهم واحد لا غرانولاسيون كي انورم، كتكون باينه. هي فاش لو بلاص ديجا كيولي سو ماتوريز وكيولي باين بان il s'agit de غادي كيكبر. مي ملي سي اون ليسيمي ابارامون راه il est bloqué là-bas، راه وقف في ديك البلاصه تما. الوغ 10% ديال لي لام اللي كنلقاو فيهم هاد لام 3 تريسو. الوغ تريسيتوبيني هو البينيه تري يعني الاريثروسيت و ترامباتسيتي و ليكاتسيتي بلاست افيك مورفولوجي دو بروميلوسيت انورمال. ميلوبيروكسيد كيكون تري بوزيتيف لان ديجا هاد لي سيلول راه سون في لينيي، باين بان لينيي ديال الميلويد. تري نومبروز غرانولاسيون ازوروفيل اي كوردوير كيكون ولا غرانولاسيون كتكون باينه بزاف، اي كوردوير كيكون تا هو باين. هنا كنقدروا مورفولوجي نقدروا ديجا تكون عندنا واحد البورسونتاج ديال بادازرينيه اللي كنقولوا بان il s'agit de هاد لا سيلول، راه ديجا كنقولوا يعني كيكون عندنا واحد الدوت بان كبير، واحد التقدير كبير يعني. Forme variante, souvent hyperleucocytaire, blast très peu granuleux, noyau bilobé caractéristique, association de CIVD, translocation, voilà, translocation 15-17 caractéristique. هنا تاع الترانسلوكاسيون كتهضرنا على لام 3 هاد لانومالي هادي كما شرحت لكم قبيله. فوالا كما كتشوفوا هنا كيفاش كيكونوا تري غرانولو افيك كوردوير. كما كتشوفوا شحال ديال لي كوردوير هنا. كلاسيفيكاسيون الوغ لام 3 ميلومونوسيتير كيكون لا بريزونس ديال لي ميلوبلاست و لي مونوبلاست ولا ليني كيكون كتكون عندنا في لا سيتوشيمي كولوراسيون ديال ميلوبيروكسيداز و استيراز اوسي كيبان. prolifération mixte كما كتشوفوا mixte granuleuse avec souvent le cordower mixte myéloblaste ou monoblast prédominant dans la moelle et monocytaire jeune prédominant dans le sang. Forme variante M4 éosinophile. c'est une sous-type ديال هاد لام 4 كنشوفوا فيه l'éosinophile. Présence d'éosinophile souvent anormaux. Voilà. Souvent anomalie de chromosome 16. Alors l'anomalie ديال الكروموسوم 16 كيكون انفيرسيون لا ديليسيون. انفيرسيون اللي كيكون الكروموسوم الانفيرس كيتقلب على 180 دوغري، ولا ديليسيون يعني كتمسح واحد لابارتي ديال واحد لا زون. الوغ لام 5 مونوبلاستيك. هنا كنهضروا على ديجا على les monoblastes. C'est une leucémie qui est caractérisée par des blastes des monocytes, يعني des monoblastes découpés et nucléolés cytoplasme clair. كما كنعرفوا les monocytes les monopoïs كنعرفوا ils ont un cytoplasme qui est clair كيكون باين، et les noyaux كيكون ما كيكونش عنده une forme ronde يعني بحال les autres cellules كيكون un peu déformé le noyau ديالو. CIVD dans 25 des cas. انا البروبليم ديال coagulation كيكون سيت مالادي ديال coagulation كتكون 25 دي كا. ميلوبيروكسيداز فيبلمون بوزيتيف مي شويه، مي اللي غادي يعاوننا فيه هو الاستيراز. هنا هاديك كنهضروا على فوالا ايسي لام 4. فوالا هنا الاستيراز كيكون شويه، البيروكسيداز كيكون زايد باسكو في ميلو مونوسيتير يعني ميلو مونوبلاست. استيراز اوسي كتكون لا رياكسيون ديالها. لام 5 استيراز شوف كيفاش كيكون كثير هنا.
لام 5 كتكون كاركتيزي ب هيبرتروفي جينجيفال فريكونت كتكون ليا ليها ليا لهاد لا لام هادي. كلاسيفيكاسيون اللي بقات لنا لام 6 و لام 7. 6 هي اريثرو ديال خاصه بلي اريثروبلاست، كتكون هيبربلاسي اريثروبلاستيك 50% ديال tous les éléments de la moelle dystrophie fréquente, mégaloblastos, des mégaloblastes, fragmentation nucléaire, vacuolisation, ponctuation basophile. Excès de myéloblastes, 30% de la lignée granuleuse, anomalie de maturation des granulations ou hyposegmentation, essentiellement chez un sujet âgé, tricytopénie. نشوفوا كيفاش لا مورفولوجي ديال هاد لام 6. فوالا كتكون هادو ديال هنا فوالا كيف كتشوفوا هنا لو سيتوبلازم il est très basophile وهذا سي اون كاركتيريزاسيون ديال ولا كاركتيرستيك ديال لينيي اريثروسيتير. مي بيان سور غادي يعاوننا l'immunophénotypage et la cytogénétique. Lame 7 mégakaryocytes هي لا لام لي لا لوسيمي اللي عندها علاقة بلي بلاتليتس ولا لي بلاكيت chez l'adulte et le jeune enfant en particulier. Trisomique 21 ملي كتكون trisomique 21 كتكون en général ولا en particulier عندها علاقة بهاد هاد اللام ديال المشكل ديال الميغاكاريوسيت الكونسير ميغاكاريوبلاستيك. Myélofibroze habituelle, c'est 6 mg interpétral, cellules indifférenciées ou micromégakaryocytes. Les mégakaryocytes qui connaissent parfois يعني ما عندهمش لو ديامتر اللي كيكون نورمال ديالهم كيكونوا صغار اي انديفيرونسي على لي ما كنقدروش نقولوا يعني في لا مورفولوجي ديالهم واش يساجي دو ميغا كاريوسيت كنعرفوا افيك ليمونوفينوتيباج ما كنعرفوا ميغا كاريوسيت كيكونوا كبار بارابور لي زيريثروسيت. هنا كتشوفوا جو بونس في هاد لا فوتو هادي 5 ولا 6 fois plus grand que هادي alors que هما كيكونوا 10 jusqu'à 15 fois plus grande يعني بين 50 حتى 100 ميكرومتر كيكون في لو ديامتر ديالهم وهنا كيبانو صغار. فوالا سالينا هنا هنا فوالا ايسي كنهضروا على كيفاش كنديروا لا ميثود ديال الامينوفينوتيباج افيك كما قلت لكم قبيله كنديروا واحد لا كومبينيزون ديال لي سي دي ماركور هاد سي دي 19 اي 79 ا سي ملي كيكون بوزيتيف بجوج كيكونوا بوزيتيف راه يساجي دو بروب بي الليمفوسيت ولا هنا كومون ملي كيكونوا هاد لي 3 هادو وهنا ملي هاد لي 4 يساجي ديال بري بي و ملي كيكون هاد لي دو افيك immunoglobulin ام سيرفاس كيكون ماتور كيعاوننا كما شفتوا كيعاوننا في ان بون برونوستيك ولا موفي برونوستيك. الوغ كومون هي اللي عندها ان بون برونوستيك ici. فوالا الوغ كيما كنا هضرنا قبيله على لي كلاسيفيكاسيون ديال فاب لي كاريوتيب افيك لي ترانسلوكاسيون كيف chaque translocation chaque anomalie هنا كتكون ليي لواحد لو تيب كنقدروا افيك بليزيور انومالي ولا سواء كنزيدوا عليهم ميم ليمونوفينوتيباج اللي هما لي سي دي ماركور اللي درنا عليهم هنا كيعاوننا باش نقولوا واحد لا كونكلوزيون على لو دياغنوز يسيل شارجي باغ اكزومبل ايسي دو ام 7 voilà trisomie 21 فين voilà trisomie 21 M7 ولا هنا translocation 1 22 au niveau ديال P13 et K13 كنقولوا déjà il s'agit de M7. T9 11 par exemple au niveau de la zone P21 22 ou K23 il s'agit de M5. voilà وكتعاوننا في الدياغنوز والتريتمون ديالنا. الوغ سايس معكم هذا الدرس هذا جيسبر وصلتكم ليدي وكانت تري سامبل ان شاء الله.
زعما ان شاء الله تكونوا فهمتوها ما لانها ان بو كومبليكي بيان سور. في الاول كيكون تري كومبليكي، مي افيك لو طون ملي كتعاود راه سا دوفيان بلو فاسيل. عندي لكم واحد بور لي جون اللي كيقراو بالروسيه واللي كيفهموا الروسيه. عندي واحد لا تيوري اللي عندي في واحد الكتاب عجبتني بزاف، اللي فيها دي زيكزيرسيس يعني كيزيدوا كي ترانسلوكاسيون افيك دي ماركور، وكيعطيو يعني كاينين دي زيكزيرسيس كيعطيو في الاخر دو كال دياغنوز il s'agit. ça peut vous aider في القرايه ديالكم اون فرونسي. ما قلبتش بزاف حقيقه. الا كنتو انتريسي اون فرونسي غادي ندير لكم واحد لا ريشيرش وغنجيب لكم بحال هاد لي تيب هادو اللي قلت لكم. فوالا غادي ندير واحد غادي نحاول نوريكم لي فوتو فيت في وديروا بحال كابتور ديكرون باش تاخذوا هاد لي كور.